السلام عليكم. النهارده هنعمل حاجة حلوة كلنا بنحبها، سهلة وبسيطة جميلة جدا كلنا بنحبها. هنعمل ايه؟ هنعمل ام علي، سهلة جدا وبسيطة. احنا ولعنا الفرن دلوقتي على 180 على 200 براحتكم، هي ما بتقعدش كتير في الفرن. عندنا ايه؟ عندنا الرقائق اللي هي زي الرقاق بيجي من السوبر ماركت، رقاق باتي عندك اي حاجة ماشي. هنحط الكمية اللي احنا عايزينها، حاطين اهو. وهنحط السكر، ممكن تحط السكر في اللبن وتدوبيه عادي، سهلة جدا. نحط اللبن كمية كويسة، سهلة وبسيطة وبنجيبها بسعر غالي، جميلة جدا كده. ممكن نحط شوية تاني، نكسر شوية تاني كده بالظبط. عايزة تدوبي السكر مع اللبن براحتك. اللبن على فكرة سخن يا جماعة. شايفين؟ سهلة جدا اهي. دوبناها كويس، هنروح جايين حاطين شوية زبيب وجوز الهند ونقلبهم في وسطهم برضو. انا مش هحط مكسرات، المكسرات احطها من على الوش، انا بحب احطها من على الوش، بتبقى قرمشه كده وجميله. وبعد كده هنجيب قشطه، عندنا وش اللبن اي نوع قشطه، ونروح منزلينها كده. انا هنقص شويه عشان انا شايفه كتير، لسه هنحط الكريم جانتيه. ما تملوش البرام او الحاجه على الاخر عشان ما تفرش منكم في الفرن. او تحطوا الصاجه اللي من تحت اللي في الفرن عشان ما تنزلش على النار. خلاص كده تحفه، شكلها خطير. وبعد كده جبنا كريم جانتيه، شايفين؟ ونحط كده على الوش. عايزه تحطي فانيليا براحتك، بس هو الكريم جانتيه تحفه. شايفين؟ نمسح بقى البرام كويس عشان ما يتحرقش مننا في الفرن. عايزين تنقصوا شويه عن كده براحتكم. شايفين؟ شكله خطير. يلا مع بعض نحطه في الفرن. بسم الله ما شاء الله. طلعناها من الفرن، قعدت تيجي دقيقتين 3 في الفرن كده، وبعد كده حطيناها على الشوايه، خدت دقيقتين كده لغايه لما عملت اللون الجميل ده. تحفه، ريحتها جميله. هنحط حط لها بقى الديكوريشن اللي انتوا عايزين تحطوه، اللي يعجبكم حطوه. ريحتها خطيره. شايفين؟
شويه زبيب بقى كده. انا بحب احط لها المكسرات على الوش عشان بتبقى مقرمشه، لكن لما بتبقى جنبها جواها كده بتطرى مبتبقاش حلوه. ايه رايكم؟ واو، شايفين المكسرات اللي عندكم، اي نوع مكسرات عندكم. عايزين تحطوا على وشها قشطه حطوا براحتكم، زوقوها بالطريقه اللي تعجبكم. هي مش محتاجه اي حاجه كده، خطيره. خلصنا. ام علي جميله جدا، تحفه، ريحتها تجنن، جميله جدا، سهله وبسيطه. قولوا لي ايه رايكم، وادعوا لي دعوه حلوه، وبالهنا والشفا. يلا ندوقها مع بعض، جميله جدا. شايفين؟ خطيره، طعمها خطير. تحفه.